مرحباً، 6، مرحبًا في الوحدة السادسة في كتاب الآبير، موضوع çevremiz ve biz" يعني محيطنا ونحن أو بيئتنا ونحن يعني البيئة اللي منعيش فيها قسم البي، قسم الثاني في الوحدة السادسة. نرى ده العنوان أين سنأخذ أصدقائي كيف نستطيع أن نضع الضكي والدكي والتكي والتكي اللي هن كتبوهم بالعربي معناهم الذي وفي كنا قد تعلمنا من قبل أنه دا دا أو تا تا يعني هدول يأتون بمعنى شو معنى شو في وعلى وعند أو مع مع فإذا وضعنا لهم الكي هون هي بمعنى الذي والتي الكي هي الذي والتي فأصبح الضكي ودكي يعني سنتكلم كارش دكي كارش دكي هي الشخص الذي في الأمام لمقابلك يعني أمامك أي مقابلك يعني وكلمة كارش هي بالواجهة الذي في الواجهة أو بالمقابل فوضعنا لها دكي ودكي شو صارت كارش هذا زدنا له دكي أصبحت كارش دكي مصا اسم مصا أيضا دكي شوفوا مصا مصا وضعنا لها هذا الاسم المصا هي طاولة إذا وضعنا لها دكي تصبح الذي على الطاولة اللي على الطاولة أنونكي وأيضا هذه القاعدة تأتي للضمائر، يعني الذي تابع له اللي له اللي له يارنكي الذي سيكون في الغد اللي راح يكون بكرة يعني اللي راح يكون بكرة الذي سيكون في الغد دونك, دونك. الذي سيكون أه. الذي كان في الأمس الذي كان في الأمس أه أصدقائي. ولكن هون ألفت الانتباه لما نقول بينم لي إذا قلت بينم كي الذي لي يعني اللي إلي اللي إلي بالعامية بينم كي سنينكي الذي لك يعني الشيء الذي يكون لك سنينكي إذا أردت أن نقول بدل أن نقول صاحبك أتى أقول سنينكي بتصبح بتصير يعني بتاعك صديقك اللي هو هو الشيء الذي تابع لك اللي إليك يعني أنونكي الذي له يعني اللي له بزيمكي الذي لنا يعني اللي قلنا سيزنكي الذي لكم يعني الشيء الذي لكم يعني اللي لكم اونرنكي الذي لهم ويوجد هنا عندنا يارنكي يارنكي ودينكي قلنا قبل قليل اليارنكي اذا انتبهتوا على الكي هي خالفت القاعده يعني يجب ان ياتي كان هو ك ولكن لا يوجد ك في اللغه التركيه دائما ستخالف القاعده الكي أبت. أما الدنكو الدنكو والبوغنكو في اللغة التركية يعني هي فينا نعتبرها شاذة لأنها تخالف الدنكو والبوغنكو تكتب هكذا يعني لما بدي أقول اللي كان امبارح الذي كان في الأمس أو إذا أردت أن أقول بوغنكو الذي كان في هذا اليوم اللي كان اليوم تكتب بالكو هي وليس بالكي فهكذا هاي ملاحظة مهمة جداً فلا نرجع ، الذي في الأمام ، مصدك الذي على الطاولة ، يعني كارشدكي قلنا الذي بالوجه كمان الذي له يارنكي الذي سيكون في الغد ، دونكي الذي كان في الأمس ، أفي دارسينيز اف العفو ، ماركت نردة ، ماركت نردة ، عفوا أين الماركت ؟ كارشدكي سوكاكتا الجواب ذاكي سوكاكتا في الشارع الذي في المقابل يعني اللي, بمو, اللي بواجهنا واجهنا يعني هانجي درسة جيليورسون السؤال هانجي درسة جيليورسون الى اي درس تاتي لاي إيه درس تجي؟ الجواب يارنكي درس جيديورم يارنكي درس جيديورم ساذهب للدرس الذي سيكون في الغد إذن هكذا ولا ننسى هي الدكي والدكي والتكي والتكي تأتي للأسماء أو للصفات. مثلاً أركض اشلار هزر لك شلشمسة دراسة تحضيرية في خريطة هون. لننتبه للأرقام في تمرين تحت. بارك. عندما أقول بارك يعني حديقة. إذا أردت الذي أقول اللي بالحديقة يعني الذي في الحديقة. بارك تكي تصبح مثلاً بارك تكي أه، تشمع الحنفية يعني باركتك إذا أردت أن أقول بفا والبفا هو بوفيه أو كشك يعني بفا دكي بفا دكي مثلا أه، نديه أه، بدرس يعني سطج البائع الذي في البوفيه أي بالكشك وكل ماذا يأتي هون شوفوا لازم ننتبه لهون دائما شو بيجي دكي ولا دكي طبعا بيجي الدكي لأنه ما في فستق شهاب وكل دكي ستصبح بهذا الشكل مثلا إذا أردت أن أقول في الجملة كل دكي أورتمان لار المعلمين الذين في المدرسة هم جيدين جدا بانكا مصرف إذا أردت أن أقول بانكا دا كي مشتري لار ماذا تصبح الزبائن الذين في المصرف يعني أتت هنا ذكي وذكي مثل ما انتبهتوا نحطها هون تكون واضحة أوتال أوتال شو منتهية؟ نقوله أوتال ديكي أوتال ديكي مشتري لار كمان بتصير الزبائن الذين في الأوتيل ماركت الفندق يعني ماركت ماركت إذا أردتوا شوفوا في تي فيجب أن نتابع التناسق الصوتي نقوله ماركت تيكي المنتجات التي في الماركت مثلا ألشفريش مركزي هون في استثناء لأن الألشفريش تسوق والمركز مركز فصارت مركز التسوق فيوجد مضاف إليه فيجب أن نستخدم هون ألشفريش مركزي دكي فإذا كان مننتبه هون أصدقائي لما بيكون مضاف إليه كما تعلمنا بالدرس الماضي يأتي نضكي وندكي ونطكي ونتكي ون ون فإذا هكذا ألش فريش مركز ندكي نقوله كافي كافتيريا Hastane. إذا قلت كافي دكي غارسون الغارسون الذي في الكافتيريا اللي بالكافتيريا هاستانة هاستانة دكي دكتور لار شوك يورو ديور زقلت دكي الدكاترة الذين في يتعبون كثيرا كوبرو، كوبرو يعني جسر كوبرو ديكي أراجلار إذا قلتو تصبح الوسائل النقل يعني أراجلار التي في مثلاً نهير نهر تصبحوا نهر ديكي نهر ديكي هكذا كافة كافتير يعني ماذا نقول كافة ديكي قلنا هون هون نهر ديكي هون كوبرو ديكي أيضا هون ذكر كافة كأنه كتبه مرتين أبد سبور صالونو انتبهوا سبور رياضة والصالون صالون فيجب أن نقول في اسمين هون شو لازم نقول سبور سالونو مم دكي سبور صالون دكي آلات لار يعني الأدوات التي في مثلا صالون رياضة جديدة يعني نقول سبور صالون دكي قالت لار يعني مثلا يعني طبعا هون احنا بهمنا كيف تعرفوا تكتبوا هون اوتو بارك اوتو بارك موقف السيارات اوتو بارك تاكي اراتش سيس تشوك اذا اردت ان اقول تصبح اعداد السيارات التي في الاوتو بارك مثلا يعني طبعا هون برجع لكم انا كل هدفي انه تعرفوا متى ستضعون التاكي والتكي حسب الفستك تشاب بتحطوا هاي مثل البارك والماركات يا arkadaşlar. الآن في عنا هون كلمات طبعا هو محلولات بهمنا نحن نعرفهم هون حليته هون مو مهم المهم انه انتو الأرصندة هلا هون أول شيء قال خريطة يا بكالم لننظر هنا يوجد خريطة مثلا أشدكي كلمة لرو ويقوم بشلوك لرير لاشتري ولنضع هذه الكلمات يعني هاي هون قصده هنا المهم جدا واللي بيغلطوا فيه الطلاب أكثر شيء انكم تعرفوا باللغة التركية هي مضاف إليها، تأتي الكلمات يضاف إليها من الآخر، أولا قال هاري يا طيب باكالم كلمة رؤيكم بوش توكلاريير لننظر للخريطة ونضع هذه الجمل، هذه الكلمات في الفراغات المناسبة. يوجد هنا أرسندا، كلمة أرسندا تعني بين، بين، ولكن لازم نعرف الأرى هي اسم. الأرس هون مثلا لما نقال هون هون لا سوكاك اوكول كافينين اراسندا ان شارع لا هو خلف الكافيتيريا كلمة الخلف وأتت الكافيتيريا شوف هون كافة وهون أرى فشو قصدي هون في اسمين فلهيك وضعنا نضع أصدقائي بلفت انتباه للمضاف إليه اللي هي صعبة ولازم بدها تركيز فشو منقول في اسم هون فلهيك اجت ولا هي شو بالعادة أرى يعني بتجيب معنى يعني بتجي معنا مثلا إذا بدنا نقول فاصل قصير بنقول أرى وإذا بدنا نقول يعني مهلة أو هيك شي فهي صارت هنا بمعنى بين هون اسم وليس كما قلنا فإذا هاي هيك بتنكتب مع بعضها وإذا فصلناها الأرى زائد ص اللي هي تابع على المضاف إليه زائد ندع فشو صارت؟ لا لسوك أقول كاف إلى كافنين أرى إن شارع لا بين المدرسة والكافاتيريا طبعا فيكم تطلعوا هون كمان يوجد إتشندا مثلا ايتشندا ايتشندا الإتش هو داخل الاي هي تابعه للمضاف اليه ولندا في فشوفوا بوفيه البوفيه بارك ان في ان مضاف اليه هون ايتش شوفوا ايتش ومن ثم اي قلنا إذا قلنا باركن إيتشي يعني من هون الباركن من هون لهون شو بتصير داخل البارك أما إذا وضعنا ان دا تصبح في داخل البارك فلهذا البوفيه في داخل البارك هكذا الترجمة البوفيه في داخل البارك 3. ألشفيرش مركزي. أوتيلين كارش الكارش هون شو قلنا الكارش الواجهة اللي مقابلك. يعني فإذا قلت مركز التسوق أمام الفندق فالكارش إذا اسم فتصبح هكذا بانكا أوتيلين يان شوفوا اليان هو جانب جانب إذا وضعت إن يانا عفوا هون لازم شو نساوي نمسح هيك ونفصل بناء على المضاف إليه فإذا الأ اجت لليان بناءً على شو؟ على الأوتيل إن يان، من ثم وضع ننضة، قال البنك على جانب الأوتيل على، فإذا ترجمنا بمعنى على، هاستاني باركن أركا صندا، هنا قال المشفى خلف شوفوا أرى أفر أركا، وين الأركا هون؟ أركا صندا، شو أركا صندا؟ لازم يكون في شيء حصرا لحتى نقول اركسندا وهو لازم يكون اسم ففي بارك واجتو ان هاستاني باركن اركسندا صارت صارت شو المشفى خلف او في خلف او خلف البارك يعني الحديقه كوبرو نهرين است است شوف الاست الاست يعني فوق والاعلى نقول است يعني والاست هي اسم فإذا قلت كوبرو نهرين أست أنداء يصبح الجسر على أو فوق النهر. فإذا الأست أيضا اسم كافة نهرين كنار. الكنار هو يعني الضفاف والحافة بمعنى بتجي بشكلين. فشو بتصير بتصير الكافتيريا على ضفاف النهر. برجع بفط يعني بذكركم انه الارى اسم يعني بين ايتش داخل است فوق ليان جانب كارش مقابل اركا خلف قلنا الارى بين والاركا خلف كنار يعني تجي الحافه او شو بتصير يعني نهر ضفاف النهر هلا لنرجع Büfe parkın içinde. İdu Büfe parkın içinde. El büfe fi dahil el, el park. İki. Lale sokak okul ile kafenin arasında. İnne şari'a lale. Beyne el kafeterya ve... Beyne el medresa ve el kafeterya. Beyne el medresa. Beyne el medresa ve el kafeterya. Üç. Alışveriş merkezi otelin karşısında. Merkezi tesavvuk. Fi mukabel el fındık. Yani mukabel fındık. Banka otelin yanında. المصرف جنب الاوتيل بيش حصتاني باركن اركسندا المشفى خلف البارك كوبرو نهرين استندا شو بتصير كنا النهر فوق الجسر كافي نهرين كنرندا الكافيتيريا على ضفاف النهر هون يعني هاي قاعدة سهلة ولكن مو مهم انه يكون سهل او صعب المهم انكم تحكوا وتكتبوا صح فلا تنسوا وتلفظوا صح تعالوا لنساوي تمارين وجمل يلا لنختبركم ونحاول نعطيكم كلمات للمحادثة لنفرض هنا يوجد أربع ويوجد اف ويوجد ان يعني يوجد امام بيت وسيارة اذا بدي اقول انا من العربي للتركي يوجد سيارة أو السيارة أمام البيت السيارة أمام البيت كيف سأقول حسب هذه القاعدة أقول أربا إذن هنا المهم أمام البيت السيارة قلناها إذن ومن ثم شو بنحط قلنا إذن نحط المضاف إليه صارت إذن أنو أمام البيت فشو صارت سيارة أمام البيت ما بصير لازم نقول في ندا ستصبح أربا إيفين يعني السيارة أمام البيت أي في أو يعني قدام هيك تجبانا ويوجد أورنجي أركا رسيم بار يوجد مثلا شو قلنا طالب خلف رسمة يوجد لازم أقول يجب أن أقول خلف الطالب يوجد رسمة كيف أضع شو بد لازم سوي هون حسب المضاف إليه خلف الطالب فهون في خلف يعني أورينجينين ومن ثم شو بنحط س أو شو كنا بنعمل بالمضاف إليه لازم تتذكروا أركص هلا هون أورينجينين أركس خلف طالب صارت نضع إذا وضعت نضع في خلف الطالب أو على خلف أو وراء يعني هيك القصد أورينجين أركس سندا ريسيم بار هكذا يوجد رسمة في خلف الطالب أو وراء الطالب يعني إذا هون ماركت يان أجزانة وار جان اه يوجد أجزانة شو كانت أجزانة الفزوها أجزانة يعني صيدلية جانب الماركت لازم تصير ماركتين يانا يانا هيك بنكتب يانا إذا قلت ماركتين يانا جنب الماركت فلازم تحط في باللغة التركية دا لازم نزيد ماركتين يانا ن دا وار إذا هاي في وعلى وعند قلنا فبصير نكتب ماركتين يانا إجزانة وار دا حصرا نهر كنار لوكانتا يوك لا يعني لا يوجد مطعم ضفاف نهر لازم تصير نهر تقلب نهري هون لازم نمسحها شو بتصير نهرين إذا قلت هنا كنارة. شو بتصير نهرين كنار ضفاف النهر لا يوجد مطعم ما بتصير لازم نقول في أو على ضفاف النهر لا يوجد مطعم دولاب إيش دوسيالار فارد كان يوجد ملفات داخل داخل آه الخزانة يعني دولاب لازم البي بتغلب بدولابن هكذا إيتش إيتشي بتصير داخل شو الخزانة يعني يوجد, يوجد لازم أضع هون دا حصرا إذا يعني الجملة بتطلع غلط بدون ندا وند هكذا أصدقائي وأيضا معلومة تانية إذا لنفرض يوجد في كلمة خلف سأقوله في خلفي او على خل... او من وراء يعني ورائي مثلا يجب أنه اذا قلت بينيم واركا الاركا قلنا قبل قليل هي خلف يجب ان نضع شون ام اركام دا هون مو مهم حطيته هون لا هون المهم هي الميم الملكيه ومن ثم الفي بنيم اركام دا شو بدي اقول مثلا بينيم اركام دا او بنجرار اللي هو سنين ماذا تصبحون أركان فإذا هي تأتي بعد الملكية هاي. بعد الملكية تأتي بنم سنين أركان ضا خلينا نكمل الجملة هون شو بنكتب بنم أركان ضا دوار دوار يوجد جدار خلفي صارت سنين أركا دا عفوا سنين أركان نمسح هاي شوفي شوفوا هون جبت النا هون مهم جدا تعرفوا هدول سيلين اركاندا مثلا نوار تشانتا وار م هل يوجد حقيبة ورائك يعني هون في بالبرنامج مشكلة بالإي يعني هي لازم تكون فار م وضعنا الإي أن تصححوها من عنكن هل يوجد شنطة أو حقيبة خلفك؟ قلنا سنن مهما onun arka halal bu mudaf ile şu كن onun arkasında ve izen onun hatt el e لانه ما بتنكتب ال انتبه له هون سنن ark onun arkasında lazu hay il i soha e e onun arkasında ne var mesela mumul nehir var nehir var يوجد نهر خلفه شوفوا ونون أركاسندا بزيم أركا كمان لنحط الإي هون بزيم خطأ برنامج هاد بزيم أركا مظدا هيحطوها آ اه أصدقائي لأنه هاد حرف الإي بزيم أركا مظدا نوار ضالاروار يوجد خلفنا جبال فيك تستخدم المعنى هاد بمعنى مجازي وأيضا هون شو بنحط سيزن أركا إذا بتقول مين في وراكم ليش أنتو يعني من يوجد وراءكم حتى بالمعنى المجازي بس زين اركانز اركا نز دا كيم فار كي اذا وضعتها ليش مين في وراكم مين بيطلع لكم ظهر مثلا يعني ايضا كمان هون لازم نحط ا إيه. قلت لكم على البرنامج اونلارن اركا مثلا بدنا نقول اونلارن اركاسندا يوجي طبعا معنى مجازي يوجيه دولار وار يوجا دولار وار مثلا بدي أقول في وراهن في وراهن جبال عظيمة اليوجا يعني عظيم فهكذا أصدقائي كما قلت لكم كل شي بتتعلموا حاولوا تحكوا فيه لأنه أكبر مشكلة هي المحادثة ولازم نعرف من بناء الجمل مو بس من الترجمة لازم نعرف انه كيف نقرا ونكتب مثل ما بدنا حسب القاعده اللي تعلمناها لو كانت الاست هون ايضا يعني لا تنسوا الاست شو كنتوا بدكم تكتبوا هون بينيم مثلا فوقي استم ده بتصير طبعا انت فيك تكون جمله هون بينيم استم دا شاب مثلا فيك تقول للسنين شو بصير أستم ده شوفوا هون أستم bizim üstü e, affın, onun üstünde şufu onun üstünde amsarif kelime fok fauk, fokahu yani bizim üstümüzde sizin üstünüzde onların üstünde o üstlerinde. Hakikaten. Yani وبرجع بنبهكم اللغة التركية مضاف إليها من الآخر ممكن أن يأتيكم الموضوع صعب بس صدقوني إذا تعلمتوا بهذا الشكل بدكم تختصروا لحالكم زمن كتير وتتعلموا بسرعة إن شاء الله أبت يا أركادشلر أصدقائي الأعزاء اليوم انتهى درسنا في الدرس القادم بدنا نأخذ إن شاء الله الكي والكو وإيمت وشلون بتصير والدكي والدكي هون صحيح عطينا الطكي والتكي ولكن ركزنا على الندا في الدرس الجاي راح يكون الذي في هون أركام دا في خلفي سيكون الذي على أو الذي وراء اللي هو يعني الطكي والتكي الذي كندنزا إيباكن أركاداشلار الله أمانة طولون درس جرشروز إن شاء الله